السلام عليكم la famille. واش اليوم 31 في الشهر 12 2023. في هذا النهار هذا قررت باش نبدا في واحد ال content اللي هو اهم من الهجرة الى اوروبا ومهم على بزاف د الحوايج، وهو الخدمة من الدار ديالكم، حيت هذا هو المستقبل. الخدمة في الاونلاين، الخدمة في الانترنت من التليفون ديالك. ان شاء الله غادي نبدا معاكم كاملين، نبداو كاملين ك community، كعائله، عائلة تكون سميتها Billionaire Family. غادي نبقى نوريكم كيفاش تخدموا online، ال print on demand يعني الطباعة عند الطلب، ولا trading التداول، e-commerce. غادي نجربوا بزاف الحوايج، والخدمة غادي تكون كل نهار. غيكون discipline، consistency، يعني الالتزام والاستمراريه، حيت هما الساروت ولا ال key ولا السر ديال النجاح ديال كاع الناس اللي تشوفوهم ناجحين، الاستمراريه. وهادشي اللي غادي نحاولوا نركزوا عليه في 2024 من خلال هاد ال3 سنوات في ال side hustle ولا في محاولة العمل في الانترنت، الفشل، النجاح، الفشل، النجاح. غادي نخدموا اليوم كاملين، ان شاء الله يكون هذا هو النهار الاول غادي نبارطاجي معكم فيه هاد ستوريات هادو وهاد story، ومن بعد ان شاء الله غادي يكون غير الخدمه، غتشوفوا غير الخدمه. We are not here to make fun, we are here to work. حنايا ما جيناش هنايا باش نلعبوا ولا نضحكوا ولا ال entertainment. حنا غادي نبداو ان شاء الله غير بالخدمة هنايا في هاد القناة ستوريكو. ما غاديش نبقى نلوح المحتوى ديال الهجره. علاش؟ حيت انا ديك المعلومات اللي كنت نجيب لكم تنبقى خدام عليهم 8 السوايع، يومين، 3 ايام، فهمتوني، باش نلقى شي معلومة ديال الهجرة اللي تكون مضبوطة و100% كنجيبها لكم، كنبارطاجيها معاكم. يا اما التفاعل كيكون قليل، ولكن هذا ماشي هو الغرض ديالي، هو التفاعل، ولا كنلقى شي commentaire شي فشال، وهذا الشيء ما منوش هذا الشيء، واش جربتي؟ واش جربتي؟ ما جربتيش؟ صافي سكوت. المهم حنا دابا ما غاديش نهضروا بزاف. عام 2024، اللي باغي يبدل حياته، اللي باغي يبدا شي حاجة جديدة في حياته، اللي مريح في دارهم ما لاقي لا خدمة لا والو، شي يفكر في الغربه، شي يفكر في اوروبا، هذه هي الفرصة ديالك، هذه هي الفرصة ديالك. غادي نوريكم كيفاش تفتحوا ال shop online store ديالكم، يعني متجر الكتروني ديالكم. غنوريكم كيفاش تبقاو تتعلموا التداول. غنوريكم كيفاش تخدموا print on demand، يعني الطباعة عند الطلب، ما غاديش تحتاجوا فيه راس المال. المهم نبداو بشي حاجة ما تحتاجوش فيها راس المال، حتى التداول يكتب عليك الكذاب، خاصك راس المال، وخاصك راس المال كبير. يعني المخير هنايا ما عندوش شي راس المال كبير باش تجيب التداول. خاصك ديما تبقى تخدم على 1% ديال الرباح. 1% ديال الرباح من 1000 درهم هي 10 دراهم في النهار ما خداماش، من غير الا شريتي capital بهذيك 1000 درهم ديال 10 المليون وغادي تبقى تجيب منها 1% في النهار هي 100 دولار، ولكن الا خسرتي فيها 4% كتمشي لك. المهم هادشي كامل غادي نشرحو لكم في حوايج اخرين. غادي نهضروا في ال e-commerce، نهضروا بزاف د الحوايج. الناس اللي باغيين يديروا الفلوس وكانوا باغيين يهاجروا لاوروبا وما قدروش باش يهاجروا ومازال تيقلبوا كيفاش يديروا الفلوس، كيفاش يخدموا، حيت بزاف ما خدامينش في المغرب، تبع معايا في هذه القناة هذه، تبع معايا في الانستغرام، نحاولوا نلوحوا شي compte في التيك توك. Billionaire Family, we are here to work. واللي باغي يخدم، اللي باغي يخدم، ما كاين غير الخدمه، ما كاين غير الخدمه، ما كاين غير l'entraînement، ما كاين غير ال mindset، positive mindset، فهمتوني؟ اللي باغي يخدم هنايا مرحبا به. هذاك الشيء غادي يكون كل شيء، كل نهار غادي يكون فيديو غتبقاو تشوفوا فيه هذاك الشيء، يعني ما مخبيش، هذاك الشيء واضح. هذاك الشيء اللي تنديرو انا غادي ديروه حتى نتوما، غادي تشوفوا هذاك الشيء اللي نجحت انا تنجحوا حتى نتوما. يعني انا غادي نعطي الوقت ديالي، المهم انا غادي نعطي الوقت ديالي هذا العام هذا، وغادي نحاول نخدم كل نهار، يعني كل نهار، السبت، الحد، اثنين، ثلاث، الاربعاء، الخميس، الجمعة، السبت، الحد، اثنين، كل نهار، day in day out, day in day out، كل نهار نفس الحاجة الممله اللي غادي توصلنا لاول مليون دولار، اول مليار، فهمتوني؟ اللي باغي يخدم ويبدل حياته مرحبا به. اللي ما باغيش يتبدل وباغي يبقى يعطي الاسباب وما عندوش الوقت، خليه حتى شي نهار يلقى الوقت، حيت يا اما الوقت يا اما الفلوس يا اما الصحة يا اما هادي. ولا درتي الفلوس، لا درتي الفلوس، ماشي الفلوس، الفلوس اللي غادي يخليو لك الحرية ديالك، يولي عندك هادشي كامل. المهم اللي باغي يبدل حياته، ما بغيتش نبقى نهضر بزاف حيت تكون الخدمة ما تكونش ال entertainment بزاف اللي تيجيه الملل وكذا. الله يسهل عليه يمشي يتفرج في الرسوم، يمشي يتفرج في التفاهة موجودة، يمشي يتفرج في الناس اللي باغيين يفوجوا عليه. هنا غادي تكون الخدمة، غتكون غير الخدمة. بنادم اللي حاقد وباغي يخدم وباغي يبدل شي حاجة في حياته مرحبا به. صافي هادشي اللي غادي نقول لكم دابا. بنادم اللي باغي يتريني غادي نديرو programme ديال l'entraînement. programme ديال l'entraînement غادي تكون في les vidéos، حيت انا اصلا خدام، انا نخدم قلت 12 ساعة في النهار يعني salarié، فهمتوني؟ ولكن باغي نخرج من ال salarié، باغي الحرية ديالي. هذاك الشيء علاش كنحاول نبدا side hustle، شي حاجة على الجنب اللي نقدر نبني بها الحرية ديالي. غادي تاخذ ليا الوقت، غادي تاخذ ليا الصحة ديالي، غادي تاخذ ليا الجهد، غادي تاخذ ليا الناس، ولكن نحاولوا في المستقبل نكونوا حسن، فهمتوني؟ يعني عام عام لا والو. المهم غادي نديروا بزاف الحوايج، الاستثمار بزاف الحوايج. المهم هادو الناس اللي ما عندهم لا فلوس لا والو وباغيين يبداو من ال zéro، يبداو من ال zéro. غادي نوريكم كيفاش غادي نبدا من ال zéro. غير connexion التليفون، غير connexion التليفون، ما تحتاج لا راس المال، ما تخلص حتى واحد، ما تانفيستي في حتى واحد حتى دير الفلوس ديالك غير من ال connexion والتليفون. كيف ما قلت لكم غادي خصكم connexion تليفون و compte ديال البنك باش تبداو في الخدمة. لا كان عندكم هاد الشيء هادو غادي تبداو، فهمتوني؟ ما كانش عندك compte ديال البنك بعدا حتى تصور الفلوس في ال wallet ديالك ولا في الصندوق ديالك على الانترنت، هذاك عاد صايب compte في البنك. المهم خوتي اللي باغي يخدم مرحبا به، خليو like في الفيديو باش نعرف ان كاينين شي ناس عندهم l'intérêt، وما تنساوش ديروا abonner في la chaîne، ما تنساوش ديروا abonner في la chaîne. بلاش خصني نقطع ال chantier وغادي مع الكلب ديالي كنتمشى. او شفتوا الناس او عطانا بلاصة ديالنا، اصلا ما عندش الراجلين الحق باش يدوزوا من هنا، عطانا بلاصة، فهمتوني؟ حبس لينا الطريق. المهم كاميرا مضبه ما تشوفونيش، ماشي مهم، ماشي هادشي هو المهم، هو تشوفوني، المهم هو تسمعوني وتحسوا بهاد الهضرة اللي تنقول لكم، حيت بصح باغي نبدا شي حاجة اللي نغير بها حياتي ونغير بها حياة الناس وحدين اخرين، والهدف من هادشي هو الاستمرارية. وحيت انا تنقول غادي نبدا بوحدي تقدر ما تكونش الاستمرارية، ولكن اللي بدينا كاملين غنكونوا كاملين محمسين، كاملين غادي نبداو من ال zéro، فهمتوني؟ يعني هادشي اللي غادي نقول لكم، غادي نوريكم كيفاش ديروا هادشي، وماشي غادي تبداو معايا نتوما غادي نبداو هادشي كاملين وانتم ما فاهمين والو. انا 3 سنوات وعندي في التخربيق كامل ديال ال online marketing، ال online business، ال trading، بزاف الحوايج، فهمتوني؟ e-commerce، بزاف التخربيق كامل عندي فيه expérience، ولكن غادي نحاولوا نبداو دابا ونطبقوا هاد ال expérience هادي، فهمتوني؟ اليوتيوب فيه الفلوس، e-commerce فيه الفلوس، يعني التجارة الالكترونية، التداول فيه الفلوس، اي حاجة فيها الاونلاين فيها الفلوس. ولكن انت واش باغي دير فلوس ولا لا؟ باغي دير فلوس، يعني خاصك تعرف كيفاش، وانا غادي نوريكم كيفاش اخوتي، نعطيكم programme كيفاش تخدموا، من هاش تبداو، يعني راس الخيط. يعني الاغلبية بحال الناس، فهمتوني، شي وحدين معروفين في المغرب e-commerce، التجارة الالكترونية، ما تعطيوش البنادم راس الخيط، تيبغيو هما تيديروا هذيك الطريقة ديال هما يزيدوا يوليو لاباس عليهم، وانت تاكل معاهم خبيز، تبقى تحت منهم تاكل معاهم خبيز. في هذاك الشيء اللي تيديروا تقدر تاكل معاهم خبيز، ولكن ما تبقاش تحت منهم، ماشي تيبداو معاك، فهمتيني؟ ماشي بارطاجيش معاك داك الشيء 100%، فهمتيني؟ ديما تيبقى يخلي داك الشيء اللي فيه profitable هو تيخليه مخبي على الجنب. المهم تحية لكم كاملين. اللي بغى ينضم للاكاديمي ديالنا Billionaire Family، ما عليه غير يتبع الصفحة في الانستغرام والصفحة في يوتيوب، فهمتوني؟ قناة في يوتيوب، وغادي نقدروا نحلوا شي compte في تيك توك ولا شي حاجة. مهم عندنا دابا هو الخدمة، يوتيوب تيك توك، هذيك غير اداه كيفاش نبقاو نقدروا نبداو live كاملين، كيفاش خدام انا، غادي نبقى نوريكم النهار ديالي شنو درت فيه، شنو خدمت فيه. نتوما تلقاو الفيديو محطوط، تهزوا داك الفيديو غادي تطبقوه، غديروه نتوما كل نهار كل نهار. يعني لو مشيتي خدمتي في شركة ب 2000 درهم ب 40000 في الشهر، راه يحرثوا عليك كل نهار every fucking day، وعندك واحد day off هو نهار الحد، ما احسن تخدم 2 سوايع، عندك كل نهار 3 سوايع 4 سوايع ديال راسك، ولا عندك نهار الحد خاوي وال salaire والو. حنا مش نضربوش على 40,000 100,000، حنا باغيين الحمد لله انا عندي ال salaire ديالي لاي واحد في المغرب شي يتمناه، فهمتوني؟ ولكن حنا باغيين نضربوا على العامره اخوتي، باغيين نضربوا على شي حاجة عامره، فهمتوني؟ يعني 5 المليون في الشهر، من مليون وطلع، من مليون وطلع باغيين نخدموا، فهمتوني؟ يعني حنا باغيين العامره من مليون وطلع الفوق، من 10,000 درهم وطلع الفوق، then we can talk، okay. المهم اخوتي الهضرة ما بغيتش نبقى نهضر بزاف، غادي نطبقوا ان شاء الله، حيت ال motivation ماشي هي ال discipline وماشي هي ال consistency. يعني الا كنتي محمس راه ماشي هي الاستمرارية وال consistency، حيت اي حاجة السر ديال اي حاجة كيف ما قلنا الاستمرارية والالتزام. يا الله خوتي، peace، السلام عليكم. تنتمنى لكم هذا العام اللي يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة والرزق.